بطل المغرب دونك اي واحد كيت موتيفا كيبغي يموت في التيران باش يربحنا خصنا نعاولو ملي حتى لاخر العام غيكون هيدا برافو الدراري الدراري ما عرفتوش يديهم اليوم الماتش اللي ما كانش ساهل السيناريو اللي ما كانش كيجينا ساهل ماركاو من الاول هاك شفتو مع الجمهور الدراري ما تلقوش رجعوا في الماتش ومشينا نفتشوا على الفوز برافو الكارديان ديالهم دار الماتش اللي وعى اليوم كاين الماتش ديال حياته خرج كل شيء واحد المره كان عندنا الضغط كنقولوا ما بغاتش تدخل هاك دفعنا حتى دخلت 3 بوين تري امبورطون دابا حنا عارفين عندنا دو ماتش خصنا نقطه باش ندور البطوله ماتش اللي ماشي ما ماتش يكونوا ساهلين هاك موتيفي غنرتاحوا دغيا باش ان شاء الله نجيبوا النقطه ديالنا عند وجده وعلاش علاش ماشي 3 بوين غنرتاحوا دابا نكونسونطراو المهم مازال كلشي في يدنا بوبليك ديال اليوم وليد برافو عليهم عرفتوا عائله داروها قالوها وهادشي اللي قلت في لا كونفيرونس دو بريس ملي عندك عائله ما تخافش واخا تطيح يعاونوك شفتو بحال مع الزمالك ماركوا علينا بقاو شجعوا دفعوا حتى ماركينا وحتى مشينا نربحوا الماتش الفوز ديالهم وما اللي جابوا لنا على هادشي كنقول لكم حتى الدقيقه الاخيره يعاونونا وان شاء الله نفرحوا بيناتنا باسكو كيستاهلوا هاد الجمهور يجيبوا ديك 22 بطوله من 92 ما فرحنا بجوج بطوله متابعين غنتقاتلوا عليها قلت لك حتى الدقيقه الاخيره حنا مكونسونطرين حتى الدقيقه الاخيره ما غاديش نطلقوا دابا ما غاديش نطلقوا ملي وصلنا تربح دو ماتش ولا داروا غير التعادل حنا شامبيون دونك دابا غنفكروا حنا نجيبوا النقطه ديالنا باش ان شاء الله نكونوا شامبيون دو تكنيك دو تاكتيك سي كيسيون دونفي اي ديتا ديسبري فو كون سوا 100% pour terminer le travail. L'avantage, c'est qu'on a tout entre nos mains et on ne dépend que de nous. Donc maintenant, voilà, on a fait le boulot à domicile. Il va falloir aller à Oujda pour pareil, aller chercher les trois points pour ne dépendre de personne. Mais en sachant aussi que le match nul nous permettra d'être champion pour la 22e fois et c'est ce qu'on veut depuis le début de la saison. Maintenant, on est préparé, nous, jusqu'à la dernière minute au pire des scénarios pour se battre pour gagner ce titre, Inch'Allah. Pardon ? Je suis confiant depuis le début de la saison. J'ai un groupe qui est extraordinaire, j'ai un public qui est extraordinaire. Et c'est cette confiance qui nous a fait gagner la Champions League. Et j'espère que c'est cette confiance qui va nous faire gagner la Botola. Mais on respecte le football. Et avoir trop de confiance, c'est pas bon. Ne pas en avoir, c'est pas bon non plus. Donc on a la confiance qu'il faut pour gagner les titres, Inch'Allah. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا جيم